FM، الكلمة ليك. الدراجات الهوائية، مسابقة كأس تونس للدراجات الهوائية في جولتها الأولى اللي تنطلق نهار الأحد 26 فيفري، وهذه النسخة الثانية صارت عمناول النسخة الأولى وسنة النسخة الثانية. باش نحكيو بأكثر تفاصيل في الموضوع هذايا، فرحانة برشا بضيوف اللي حاضرين بحذانا، رئيس جمعية الحمامات للدراجات الهوائية سي ذاكر القابسي. سي ذاكر، مرحبا بك. مرحبا بكم، مرحبا بالسادة المستمعين. يعيشك. وسليم اسماعيل، نائب الرئيس الجمعية، مرحبا بك سي سليم. نبداو هذه كأس تونس، نبدا معك سي ذاكر. عمناول النسخة الأولى صارت لهنا في حمامات زادة، وسنة كيف كيف في حمامات، في جولف الياسمين، هكا سنة باش تصير في جولف الياسمين. اي بهينا نحكيو على النسخة اللي فاتت الساعة، شنو نقولوا تعلمنا منها باش النسخة هذه تكون أفضل من النسخة اللي تعديت؟ Effectivement، هذه النسخة الثانية إن شاء الله من حمامات Vélo Challenge. النسخة الأولانية وقعت عمناول presque في نفس ال période هذيا. احنا حابين ديما نكونوا سباقين، نظموا الجولة الأولى، من أصعب الجولات اللي تنظموا الجولة الأولى، خاطر tout un commencement نتاع saison كاملة، خدمة وكل شيء. Donc on profite الفترة نتاع الشتائية اللي احنا نرتاحوا فيها، و comme ça باش نبداو نحضروا في اريحية كل شيء. عملنا وان شاء الله صارت في الجولف نتاع الياسمين، ال golf de côté في السيتروس، pardon. سنة خيرنا معناها باش نكونوا نوع شوية في les parcours نتاعنا باش ما توليش monotone الحكايه. اخترنا ال parcours نتاع الياسمين، جاوبوا معنا الجماعة وكل شيء، عطونا ثقتهم. الحقيقة معناها un petit rappel على الجمعية نتاعنا اللي هي فاتيه، نزيد نذكر اللي 5 مارس 2015 تاريخ التاسيس نتاعها، وحظينا dernièrement بال local الجديد نتاعنا، 40 شارع الحبيب بورقيبة في وسط مدينة الحمامات. بعد الخدمة و les événements معناها اللي قاعدين نعملوا فيهم على طول العام، خذينا تحدي باش نعملوا 4 événements par année ما بين ال vélo وما بين le triathlon كل شيء، خاطر احنا زي ما تعرف جمعية عندنا des filières فيها، عندنا le VTT وعندنا le triathlon، bientôt ان شاء الله باش نعملوا natation، section تاع natation. عملنا الحاجات الجدد اللي في الجمعية نتاعنا السنه، la section filles دخلناها جديدة معنا، وعملنا section نتاع les poussins. حاجة باهيه، معناتها هذوما اختصاصات متعددة ومع جمعية ما عندهاش عامين توا، اذا في مارس تعملوا عامين، يعني حاجة باهيه. فما قاعدين ملاهين ب les sports هذوما توا هنا في حمامات. قاعدين effectivement قاعدين نخدموا على القاعدة الشبابيه، خاصة surtout الصغار. ولينا حتى في الخرجات نتاعنا معناها نركزوا على الفترة العمرية هذيك ما بين 8 و 12 سنه، حاطين un membre اللي بيهم معناها entraîneur spécial، خاطر ماك تعرف الصغار يلزمهم لهوه خاصة بيهم. قاعدين نلقاو في تجاوب de plus en plus، قاعدين يكبر l'effectif نتاعنا. تويكا presque عندنا في 83 membres في الجمعيه، ما بين معناها المختلف الاصناف الكل، و voilà on progresse بشوية بشويه. ان شاء الله presque تويكا احنا نسميو حضرنا كل شيء، كل شيء حاضر، nous sommes prêts pour accueillir tout le monde ان شاء الله. نداء للناس، ان شاء الله سي سليم يحكي لك على التفاصيل نتاع l'organisation وكل شيء. ندعو الناس الكل معناها باش يجيو يحضروا assez nombreux في l'événement هذايا، باش يساندونا، يساندوا الجمعية ويساندوا العمل الجمعياتي surtout، خاصة احنا قلت لك جمعية رياضية ناشئه، نحبوا نخدموا un plus للبلاد و surtout للصغيرات. وباهي نلقاو جمعيات هكايا كما قلنا فيها اختصاصات و les sports هذوما اللي ما كانوش لاهين بهم الحقيقة في تونس الكل، يعني نيزيو من ال foot وال hand ولا ثقافة جديده، عقلية جديدة للصغيرات هذوما، باهين les sports كيما هكا. voilà، ال VTT هي طالعه بالكدا بالكدا، معناها ماشية تويكا. On profite، كانت تحب من بعد نحكيوش عليها شويه. تونس باش تحظى اول مرة في تاريخ تونس باش تنظم الدورة العربية الاولى نتاع ال VTT ان شاء الله لهنا، باش تنظم في ال mois d'octobre ان شاء الله في تونس pour la première fois. اول مرة هذه نحكيو عليها البطولة العربيه. سي سليم اسماعيل، يظهر لي تحضيرات كبيره، تعبين برشا في التحضير للنسخه هذه الثانية من كاس تونس للدراجات الهوائيه. الهوائيه، وين وصلت التحضيرات؟ صحيح، التحضير راهو ما يبداش، معناتها يبدا longtemps en avance، خاطر déjà نجموا نقولوا ما نقولوش ليلة صلاة الله. من ال clôture نتاع l'édition نتاع الاولى نتاع عمناول déjà on a attaqué les préparatifs نتاع ال saison الثانية اللي ان شاء الله le 26 فيفري، خاطر معناتها فما des sponsors اللي يعطيو ثقتهم في الجمعيه، donc il faut être معناتها en permanence معاهم و il faut un suivi باش يكملوا، باش vraiment يدعموا الجمعية و les événements هذوما qu'on organise، خاطر à part الحمامات Vélo Challenge اللي هو la première manche de la Coupe de Tunisie، on a organisé في décembre la première édition، نجم نقولوا في تونس كامله، اللي ال bike، ال bike and run، كنتوا حاضرين فيها. donc نحاولوا ديما باش يكونوا les événements اللي نخدموهم معناتها à l'échelle vraiment internationale بال organisation نتاعهم الكل، que ce soit في معناتها pendant les courses ولا les podiums، ainsi ال cadre اللي تصير فيه les courses، معناتها باش نكونوا حاجة vraiment à l'image du pays، باش نعطيو une autre image على بلادنا. شنو صار صعيب نقولوا في التحضيرات؟ عرضكم شوية مشاكل، عراقيل، نقولوا حاجة ناقصه للاحتضان الكاس؟ الضحكة هذه فيها فما حاجة donc صايره. اصعب حاجة بتعرفها هي c'est le côté financier، معناها c'est vraiment اي contrainte تصير لنا c'est à cause des contraintes financières. معناها vraiment c'est pas facile باش تقنع انت un sponsor، باش تقنع les autorités pour un sport اللي تنجم نقول جديد في تونس، باش تقول voilà on veut organiser un événement معناتها بال envergure هذيا. صحيح les autorités locales كانوا متجاوبين معنا، que ce soit fédération ولا المعتمديه، الولايه، ainsi de suite، toutes les autorités مدونا يد المساعده، honnêtement معناتها كانوا متجاوبين معنا 100%. لكن ديما ناقص، نقولوا الفلوس مازالت. la problématique c'est الدعم المادي اللي يكون من عند الوزارة ولا من عند المندوبيه الجهوية ولا من عند السلطات المحليه. bon c'est vrai qu'il y a une procédure administrative طويلة شويه، donc هذه اللي تعطل باش واحد ينجم يوصل يلم معناتها الفلوس اللازمة باش نجم تنظم تظاهرات كيما هذه، mais ça n'empêche احنا on trouve par un moyen. قاعدين نحاولوا. un moyen ou un autre، لازمنا نكونوا حاضرين في les échéances اللي عندنا، وان شاء الله نكونوا on a tout préparé، ما نسينا حتى شيء. ديما نحضروا احنا، معناتها نكونوا une semaine، 10 jours avant تبدا كل شيء حاضر pour éviter les surprises de dernière minute. علاش صارت في حامد طلب منكم انتم مع عمناول والسنة سي ذكر ولا سليم؟ هي معناتها جرات العادة باش la première manche نطلبوها احنا ديما حمامات، مع bien sûr فما تصير في بنزرت، تصير في سوسه، في كرتاج، في طبرقه، في سبيتلا، معناتها في différentes villes de Tunisie. donc احنا حبينا ديما la première manche تقعد تولي عادة عندنا احنا. ديما تقعد في حامد. صارت هي déjà en 2015 في جبل الحمامات، معناتها les prédécesseurs نتاعنا، bon ذاك كان حاضر معاهم، حضروا la première édition في حمامات avec les moyens du bord ونجحوا فيها الحمد لله. L'édition Hammamet Vélo Challenge عملنا، bon malgré quelques points ناقصين، mais نجم نقولوا vraiment تعدات ناجحه، وحتى الاقبال الجماهيري كان ناجح، فهمت. المشاركين لهنا سي ذاكر، كان نعطيو فكرة معناتها كاس تونس كيفاش المسابقه، كيفاش تصير، الناس اللي ما تعرفش، اللي عمرها لا تبعت المسابقة هذه، خاصة مازالت جديدة في نسختها الثانيه، برشا ناس ما تفهمش، donc نعطيو فكرة كيفاش تصير مسابقة كاس تونس للدراجات الهوائيه. مسابقة تونس، كاس تونس للدراجات الهوائيه، ما حبيناش نقصيو حتى صنف وحتى كافة الأصناف، معناها الفئات العمرية، حبيناها elle intègre وتشارك معنا. هي كيفاش تصير؟ ثم deux possibilités. ال possibilité الاولى اذا كان les adhérents، معناها المشاركين، يبداو affiliés في الجامعه، منخرطين في الجامعة التونسية نتاع الدراجات، يحضروا الوثائق اللازمه، bien sûr يبداو هما يلزمهم منتمين للجمعية الرياضية تابعه للدراجات والا جمعية اخرى، ويعملوا الوثائق اللازمة ويعملوا l'affiliation نتاعهم. هذا النوع الاولاني. والنوع الثاني العباد اللي ما يحبوش ينتمي ولا ما عندهمش وقت ولا ما يحبش باش ينتمي للجمعيه، ما تمش الاقصاء نتاعهم، يمشيو directement للجامعة التونسية للدراجات وينجموا. معناتها مغرومين وحبوا يشاركوا. ويحبوا يشاركوا، يمشيو directement لل fédération ويعملوا l'inscription directe. ماهيش ciblée معناها الحكايه. معناها في ال fédération. donc هذوما بالنسبة للفئات العمرية اللي هما معترف بهم، من ال benjamin حتى للماستر اللي هما معناها اكبر فئه. donc احنا ما حبيناش، حبينا نشاركوا، نخليو كل الصغيرات يشاركوا. السنة ان شاء الله باش نعملوا اول مره، عملناو ما صارتش في ال première édition، باش نشاركوا العباد نخليوهم من 8 ل 12 سنه. باش نبداو بهم هما من الاولانيين. عملنا ما بديتوش بالصغار؟ ما عملناش صغار، بدينا بال benjamins directement. السنة هي السياسة نتاع الجامعة كامله، حابين pour intégrer ال catégorie نتاع العباد هذوما في كل manche نتاع coupe، باش قبل ما نبداو معناها le premier départ proprement dit نبداو بهم هما. من 8 12 12 سنه، ويقع تكريم من بعد جميع المتسابقين، que ce soit ربح ولا ما ربحش، نطلعوهم على ال podium، des médailles finishers، هكا حاجات symboliques يقعدوا لهم الذكرى، تصويره جماعيه. حاجة باهيه تشجعوا هو صغير. un officiel وكل شيء باش يكرمهم وتقعد حاجة باهيه. ويشاركوا من الولايات الكل معناتها؟ اي، تونس كامله. كاس تونس خاطر. ينجم يشارك un étranger زاد في الحالة هذه، اما يلزموا يبدا résident. في القانون نتاع الجامعه، في القانون الداخلي نتاع الجامعه، يلزموا السيد هذا يبدا résident، sinon ما عندوش الحق في المشاركه. احنا ما حبوش يضغطوا برشا على العباد، على خاطر معناها sport جديد يتسمى، باش ما من الاول ما يحطوش العراقيل العباد. برشا شروط. وكذا، وباش العباد ما حبوا يسهلوها معناتها باش الناس تشارك. عمناول وولت عمناول ما كانوش برشا حريصين على الحكايات هذوما نتاع انك تمشي تعمل affiliation بالسيف، تعمل جمعيه. تويكا كيف ثم des normes internationales يلزمهم نحترموهم، خاطر تويكا الجامعة التونسية خذت النصيب نتاعها معناها باش تنظم البطولة العربية الاولانية في تونس، ثم شروط يلزمها تحترمهم نتاع l'UCI اللي هي l'Union Cycliste Internationale. اذا كان ما تحترمهمش ما تقعش المصادقة والموافقة باش تنظم انت une course particulière كيف هذه. donc ثم باش ما ندخلوش برشا في ال technicité وكل شيء، باش نفهموا العباد، ثم شروط يلزمها، que ce soit معناها ال nombre de tours، que ce soit ال kilométrage، الفئات العمريه، طريقه المشاركه، العدد المنخرطين، كذا. ثم un palier ما يلزمكش تهبط تحت منه، sinon ما تنجمش تتقدم. donc بداو يضغطوا شوية على العباد. العباد اللي قبل ماهوش منتمي لا الجمعية لا الجامعة كان ينجم يجي يعمل l'inscription نتاعو le jour même وينجم يدخل في ال course. السنة زادوا شوية ضغط. bon، ما ماكش obligatoire باش تدخل مع جمعيه، تنجم directement تمشي للجامعه، اما لا تدخل في جمعية ولاك affilié في جامعه ما تنجمش تشارك في voilà، نقولوا الشروط الاساسية هذه اللي لازم تكون باش تشارك في كاس تونس للدرجات الهوائيه. سي سليم، وين نقولوا وين وصلت التحضيرات؟ كملتوا ولا مازالت شويه؟ نقولوا بعض les dernières retouches. les retouches، voilà. اليوم déjà on s'est déplacé voir des sponsors معناها pour récupérer معناتها certains cadeaux ولا certaines حاجات pour les encouragements تاع les gagnants. نجم نقولوا on est vraiment prêt pour organiser cette course، surtout que demain matin معناتها عطينا la possibilité اللي ما يعرفوش ال parcours باش يجيو يجربوه غدوه الصباح. عندنا وقت bien déterminé بين 8 و 9، خاطر الجولف تعرف il est exploité par les golfeurs، donc نجموش نقلقوهم برشا. donc ال direction تاع الجولف ياسمين مشكورة سمحت لنا باش غدوه les coureurs اللي يحب يجي يجرب ال parcours ينجم يجي يجربوا. donc نجم نقولوا les préparatifs حاضرين. احنا on compte beaucoup. حبيت نقول اللي هي راهي c'est pas une course professionnelle معناتها dédiée كان من نجم يحضر، c'est ouvert à tout le monde، c'est un espace familial، معناتها العباد تنجم تجي تقعد ي profite من ال paysage الحلو نتاع جولف ياسمين. voilà، يجيو يتفرجوا، مش كان الناس اللي باش تشارك هكا. حتى في l'organisation تاعنا on a prévu des espaces، فما initiation au Segway، فما gratuitement ينجموا يجيو يجربوا، فما les jeux gonflables gratuitement، فما le photopod اللي حاب ياخذ تصويره souvenir في الجولف avec le logo نتاع l'événement. bon، كيف كيف الجولف ياسمين عطانا la possibilité باش نعملوا des forfaits initiation au golf à un tarif très exceptionnel qui est de 15 dinars. معناتها c'est باش تلعب الجولف ب 15 دينار، c'est pas donné معناتها tout le temps. فما possibilité زاد باش اللي يحب يجي en famille يعمل petit déjeuner نتاعو ويتفرج ال course كيف كيف. c'est معناتها c'est voilà، دعوا الناس كلها تسمع فينا باش يجيو. معناها complet، فيه la partie animation، فيه les courses، ونسمحوا للعباد الكل باش تجي تفهم شنو les courses de VTT، شنو l'ambiance des événements كيما هكا. فرصة معناها باش يجيو يتفرجوا بالحق العباد ويشاركوا. يشاركوا في l'événement هذا. كيفاش نهار لحد نقولوا وقتاش تنطلق المسابقه؟ à partir de 7 معناتها تنجم العباد يجيو، فما l'espace pour le parking، l'espace باش الناس تحضر روحها، وفما des inscriptions كيف كيف يبداو à partir de 7h30، يبداو les inscriptions. départ des courses normalement يبدا à partir de 9، كيما قال سي ذاكر، يبداو بالصغيرات 8 ans حتى 12 ans les poussins، وبعد تبدا les départs jusqu'à midi، midi 30 تقف les courses، وبعد تصير la déclaration des podiums و la remise des trophées par les officiels اللي مستدعيناهم spécialement pour l'occasion. voilà، نقولوا تبدا من 7 نتاع الصباح حتى من بعد نص النهار هكاك. voilà، هذا هو. نعرف سي ذاك، نخلي الكلمه، شنو تحب تقول؟ المسابقات كيما هكا، وخاصة على الجمعية نتاعكم الجديدة هذه واللي قاعدة تنشط وتحرك وتحب تعرف بالرياضة هذه، خاصة الصغيرات نتاعنا، شنو تحب تقول؟ والله الدعوة للخيان الكل، خاصة الناشطين، رجال الاعمال، les sponsors، حاجتنا بالدعم نتاعهم المعنوي والمادي خاصة. يجيوا يجربوا، ما فيها باس، يشوفوا de quoi il s'agit اللعبة هذه، شنو الاضافات اللي نجموا احنا. ما فماش شكون من الجهة هكا تلهيك ثم شويه. كلمكم وحب يدعمكم؟ فما؟ ثم الحقيقة ثم تجاوب، c'est pas suffisant، خاطر احنا حاطين معناها ال barre عالية شوية من l'édition الاولانيه. اذا كان ما طلعناش، au moins ما نهبطوش على ال barre هذيك. Voilà، الدعم الدعم الدعم. و je profite من معناها من l'intervention هذيا ندعو لجميع العباد المنخرطين والا العباد المغرومين ولا حتى العائلات، اذا كان حتى ما ثماش intervention ولا هم مش باش يجي، كيف ما قال سي سليم، ثم tout un espace، une verdure، ال climat ان شاء الله يجي طقس باهي، l'ambiance حلوة على الاخر. عاملين كيف ما قلت لك معناها حاجات، كيف ما قال سي سليم، gratuitement بالنسبة للعائلات يجيو، un espace bien aménagé، جو، موزيكا. عملتوا كل شيء باش تشجعوا العباد باش تجي معناتها وتواكب. كيف كيف عملنا les médailles finishers للناس الكل، عملنا les certificats هذوكم، les diplômes للناس الكل. كيف كيف اللي باش يكمل معناها باش ياخذ، ثم برشا جوائز وبرشا جو وبرشا حفله. n'hésitez pas surtout باش تحضروا assez nombreux في الوحده، وان شاء الله ما يندموش. ولا نقولوا باش تكون خير، نقولوا احنا من نسخه لنسخه نتعلموا، نقولوا النسخة هذه باش تكون خير من نسخه عمنا سي سليم. c'est sûr، احنا par rapport على les préparatifs اللي عملناهم الكل، انا حبيت ناكد على الدعم نتاع les médias aussi اللي vraiment يعطيكم الصحة كنتوا معنا في les différentes éditions اللي عملناهم، que ce soit في ال Bike and Run ولا في الحمامات Vélo Challenge، خاطر الاعلام هو زاد كيف كيف يوصل l'image نتاع الشيء اللي نعملوا فيه والخدمة اللي نخدموا فيها. donc c'est sûr كي العباد تشوف via les médias الشيء اللي قاعدين نعملوا فيه، c'est sûr باش هكا تولي عندهم envie باش يقربوا اكثر ويشوفوا. يقول لك خلينا نمشي نشوف، نكتشف، نشوف المسابقات هذو. c'est très important le rôle des médias. حبيت نحكي très rapidement على ال circuit نتاع سنة. علاش نقول قايل بدلنا ال circuit؟ خاطر سنة فيه اكثر technicité من عمناول. عمناول c'était plutôt un circuit exhibition، معناها اكثر منه تكنيك. سنة فيه une partie importante qui est très technique pour les vététistes اللي vraiment يحبوها. donc peut-être احنا هذه فرصة باش نحاولوا on pousse un peu les responsables بتاع ال fédération باش يكون، كما قال لك سي ذاك، ال championnat arabe تكون عندنا في حمامات. علاش لا؟ on essaie de pousser un peu. اذا عجب ال circuit هذايا les responsables، les organisateurs نتاع الوحدة هذه، ان شاء الله يكون كيف كيف ال championnat. كلمة في على البطولة العربيه، قلت لي باش تصير في اكتوبر ان شاء الله. في اكتوبر 2017، من اول مرة في تونس. اول مرة في تونس. donc حاجة باهيه هذه للبطولة العربيه. ان شاء الله نشوفوا ديما نشوفوا مسابقات كيما هكا في تونس للدراجات الهوائيه. يعطيكم الصحه، وان شاء الله يكون événement يتعدى به برشا. نقولوا بالتوفيق والنجاح لكم، سي ذاكر الجابسي رئيس جمعية الحمامات للدراجات الهوائيه، وسي سليم اسماعيل نائب الرئيس. وان شاء الله اكيد باش نكونوا حاضرين في نهار الاحد 26 فيفري. نذكروا نهار الاحد 26 فيفري الجولة الاولى لكاس تونس للدراجات الهوائيه. يعطيكم الصحة على الحضور. Cap FM، الكلمة ليك.